السلام عليكم، اسعد الله الصباح والمساء. شوف هاد الكاميرا ما شنو فيها شي حاجة تما فيها ماشي هي هذيك. عرفت هاد ال patinette هذه العكس ديال الدنيا والدين وصافي كتلصق البنات. اين مشيتي تجيب غير شي قرعه ديال الماء قدام الدار خصك تخرج بها. المهم ماشي هذا هو الكلام اللي جينا نتكلموا عليه هنا. ها الاذاعة، هذا هو المقر الاذاعة اللي كتشوفوا ديك lanterne طويل، وها الدار في هاد الشارع هذا كاين الدار. يعني ها انتم وبيني وبين الاذاعة سنوات وسنوات. عندنا وين ان شاء الله نرجعوا، عندنا وين نرجعوا. والسبب سبحان الله العظيم بعض الشباب هما اللي الله يحفظهم وينورهم بقاو علي لا ضروري ترجع ضروري ترجع. قلنا صافي ان شاء الله نرجع صافي، ولكن نتوما خصكم دائما السند، خصكم تكونوا السند ديالنا والتشجيعات ان شاء الله. يلا شكرا بزاف ديال المفاجات ماجي ان شاء الله. السلام عليكم.